نتواصل أيها الإخوة لهذه الانطلاقات الجميلة والمميزة، تواصل مميز دائم هنا مع هذا الانطلاق وشوطنا ال16 الذي خصص للإبكار. أتمنى التوفيق والناموس في هذه الرحلة للإخوة المشاركين والحاضرين هنا مع وصايف مطر بن علي بن يمعه الغنامي. النقل على المركز الثاني اللي من الجانب الثاني أيها الإخوة، هناك اللي في المركز الثاني من تأتي في هذه اللحظات الوافية راشد بن حميد بن حارب المهيري، وفي المركز الثالث من تأتي اللي هي شاهينية محمد بن سعيد بن عبيد الحميري، وفي المركز الرابع ما شاء الله هنا ريمة سعيد بن سالم بن أحمد بن دري الفلاحي، وخامس المراكز شعار العويسي هنا مع جبارة سعيد حليس بن سالم الهاشمي. هكذا كانت النتيجة أيها الإخوة للمراكز، دعناها عليكم كاملة مكملة بالوفاء والتمام. والغنامي ما شاء الله ما شاء الله يا مطر على هذا الأداء الجميل. وصايف اسم ثقيل له وزن له تاريخه في هذا العالم الساحر، مطر بن علي بن يمعه الغنامي السويدي اللي تسيطر على المركز الأول مع هذه النجومية المميزة بين المركز الثاني اللي هي شاهيني محمد بن سعيد بن عبيد الحميري، المركز الثالث ريمة سعيد بن سالم بن أحمد بن دري الفلاحي، المركز الرابع تصميم محمد بن عتيج المقعودي. ولكن الدار بعيدة، نبغي ما شاء الله النومس. وين بقول السلام عليك يا مطر يا بن علي يا بن يمعه الغنامي السويدي على أداء وصايف اللي تقدم هذا الأداء الجميل الشكل، الأداء مميز، كل ما فيها يعبر عن نفسها، حتى تصميم الآلي ما شاء الله مميز. تهانينا مطر بن علي بن يمعه الغنامي بمناسبة فوز وصايف بالمركز الأول. ها هي لحظات وصولها إلى خط النهاية، معلنه الفوز والناموس. تهانينا يا الغنامي. المركز الثاني محمد بن عتيج المقعودي، المركز الثالث محمد بن علي بن علوان، المركز الرابع أيها الإخوة. هكذا كانت النتيجة، دقيقتين 17 ثانية. تهانينا لمطر بن علي بن يمعه الغنامي.